السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي في فيديو جديد. سنتعرف من خلاله على طريقة أخذ الرونديفو فيزا فرانس. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة بالضغط على زر أبوني. الجميع يعلم بأنه في السابق لو رونديفو دي فيزا فرانس كان يتم عبر موقع واحد، وهذا الموقع يعرفه كاع الناس هو تيالاس فرانس. ابتداء من 9 أفريل بالنسبة للجزائر العاصمة وبالنسبة للولايات التابعة لقنصلية فرنسا بالجزائر، هناك 17 ولاية معنية. لو رونديفو دو فيزا فرانس أصبح يتم عبر موقع آخر. هذا الموقع يسمى VFS جلوبال. سوف أترك لكم تحت الفيديو في الوصف 18 ولاية المعنية بأخذ رونديفو فيزا فرانس عبر هذا الموقع VFS جلوبال. الولايات الأخرى لو رونديفو دو فيزا فرانس يكون كالسابق عبر موقع تيالاس فرانس. ندخلوا في لو سيت VFS جلوبال. كما راكم تشوفوا هذا هو لو سيت اوفيسيال. هنا راكم تشوفوا كما كنت نقول لكم à partir de 9 avril 2018 le rendez-vous de visa France بالنسبة للجزائر العاصمة وبالنسبة ل 17 ولاية، بيان سور 17 ولاية تابعة لقنصلية فرنسا بالجزائر. لو رونديفو دو فيزا أصبح عن طريق هذا الموقع. كما راكم تشوفوا هذه هي واجهة الموقع. فوالا، هنا تخير اللغة اللي حاب تخدم بها، مثلا أنا أختار اللغة الفرنسية. هنا تروحوا في هذا لو كازي enregistrer sur France Visa et préparer son dossier. تضغطوا هنا كما راكم تشوفوا وتروحوا في هذا لو سيت France Visa Gouv. donc pour prendre un rendez-vous تضغطوا على هذا لو ليان، تخرج لكم هذه لاباج. فوالا، هذه هي لاباج. تروحوا هنا لهذه الأيقونة مون كونت تضغطوا عليها، ظهر لكم هذه الواجهة كما راكم تشوفوا. اللي ديجا راهم انسكري يدخل الايميل تاعو ويدخل لو مود باس، واللي حاب انسكري يعمر المعلومات تاوعه هنا كريي ان كونت. تكتب هنا الاسم، اللقب، لادريس ايميل، كونفيرمي لادريس ايميل، وهنا تخير لا لونغ ديال اللغة الفرنسية، وهنا تعاود تنقل هذه الكابتشا ودير كري ان كونت. دونك كيما راكم تشوفوا غادي يرسلوا لكم ان ميساج يكتبوا لكم فيه ميرسي دافوار كريي ان كونت، ويقول لكم بلي رانا رسلنا لكم ان كود دو فيريفيكاسيون فيغ لا بواط ايميل تاعكم. دونك غادي ندخل في لا بواط ايميل تاعي. كيما راكم تشوفوا رسلوا لي دو ايميل. دونك الايميل الاول دونك بور كونفيرمي لادريس ايميل تاعك، اي الايميل الزوج يرسلكم ان كود بروفيزوار، ستادير ان كود مؤقت تدخلوا فيه لو كونت، ومن بعد هذا لو كود تنجموا تغيروه على حساب الكود اللي راكم باغيين ديروه. دونك ندخلوا في الايميل الاول. فوالا كيما راكم تشوفوا ها، فوالا داير لكم ميرسي دو كونفيرمي فوت ادريس ايميل. دونك تضغط على هذا لو ليان، وهذا هو لو كود كيما راكم تشوفوا. دونك نوريكم من غادي تدخلوا هذا لو كود. دونك تضغطوا هنا لو ليان، غادي تخرج لكم هذه لاباج ويخرج لكم هنا لو كود. دونك راكم تشوفوا هذا لو كود هو نفس هذا لو كود. فوالا، دونك نتوما شنو غادي ديروا؟ غادي ديروا فيريفي. فوالا، تخرج لكم هذه لاباج كما راكم تشوفوا. دونك بهذه الطريقة تكونوا قد قمتم بالفيريفيكاسيون تاع الايميل تاعكم. دونك هنا تدخلوا في مون كونت. دونك هنا دير الايميل تاعك اللي سجلت به، وهنا دير لو مود باس. دونك لو مود باس اللي رسلوه لك في الدوزيام ايميل تاعك. دونك ودير سو كونيكتي.
انا شخصيا لما درت لو مود باس ودرت سو كونيكتي قالوا لي بلي لو مود باس اي فو. هنا شنو غادي دير؟ فوالا تضغط على مود باس اوبليي. دونك تكتب الايميل تاعك وتكتب هذه الكابتشا تعاود تكتبها هنا وتكتب سويفون. كي تضغط على هذه الايقونه سويفون غادي يسولك ان ميساج واحد اخر. فوالا غندخل في الايميل تاعي. فوالا كما راكم تشوفوا رسلوا لي ميساج واحد اخر فيه ري انيسياليزاسيون دو مود باس. تضغط عليه فوالا وتكوبيي هذا لو ليان كما راكم تشوفوا فيه. تكوبيي فوالا كوبيي فوالا دير هنا كولي وتدخل بيان. فوالا كما راكم تشوفوا هنا راه يطلب منك لو سيت باش تعاود دير ان نوفو دو مود باس. هنا تخير المود باس اللي راك حاب ديره، بشرط يكون هذا المود باس يتكون على الاقل من 10 تاع لي كاركتير فيهم دي شيفر، فيهم تاني لتر ماجيسكيل، وفيهم تاني واحد من لي كاركتير سواء هذا بورسونتاج ولا ايغال ولا هذه سوبيريور و ايغال، واحد من لي كاركتير هادو. تتخيل لو مود باس تاعك ودير صوفي. فوالا كيما راكم تشوفوا الان لو سيت راه غير لو مود باس تاعك وهنا يكتبولك ها فوالا لو نون تاعك محمد حمو. هنا يعطيك سؤال امان par exemple تخير هذا مثلا quel est le deuxième prénom de votre père مثلا نديرو مثلا عبد القادر مثلا ونديرو صوفي. فوالا كيما راكم تشوفوا ها الان راكم في لو كونت تاعكم. تضغط هنا على créer une nouvelle demande. تخرج لكم هذه لاباج وتضغط على صوفي. فوالا كيما راكم تشوفوا الان لو سيت راه غير لو مود باس تاعك وهنا يكتبولك ها فوالا لو نون تاعك محمد حمو. هنا يعطيك سؤال امان par exemple تخير هذا مثلا quel est le deuxième prénom de votre père مثلا نديرو مثلا عبد القادر مثلا ونديرو صوفي. فوالا كيما راكم تشوفوا ها الان راكم في لو كونت تاعكم. تضغط هنا على créer une nouvelle demande. تخرج لكم هذه لاباج. فوالا هنا تعمروا لو فورميلير تاعكم. فوالا لو فورميلير عندك هنا votre projet, vos informations, vos précédents visas, votre séjour, vos contacts. لا تعمروا. فوالا تبدو بالمرحلة هذه الأولى votre projet. لا تكتبوا المعلومات تاعكم. لا تدو مثلا lieu de résidence. lieu de résidence تكتبوا الجزائر. le type de visa demandé مثلا ندير pour séjour. destination principale نديرو هنا France. le nombre de séjour تخيروا مثلا ندير 10 jours مثلا. وهنا تكتبوا المعلومات تاع لو دوكيمون دو فواياج تاع الباسبور. الباسبور باغ اكزومبل تاع الجزائر هنا تكتبوا باسبور اوردينير وهنا ديروا لو نيميرو دو باسبور. تكتبوا هنا لا دات دو ديليفرانس لا دات ديكسبيراسيون وتعمروا لو ريست. فوالا ومن بعد تضغطوا على سوفغاردي. دونك كي تعمر المعلومات تاوعك دونك غادي تخرج لكم هذه الكازي يقول لكم vous avez besoin d'un visa. فوالا دير سويفون. دونك تروحوا في المرحلة الثانية لي زانفورماسيون تاوعكم.
دونك هنا لي زانفورماسيون، هنا عندكم لو سيكس، عندكم لو نون، عندك هنا لو برينون، لا دات نيسونس، هنا عندكم لو ليو دو نيسونس، وتعمروا المعلومات عادي. فوالا، وهنا ديروا لا فونكسيون تاعكم فوتر اكتيفيتي. دونك شا تخدم هادو لي كازي جينيرالمون خليهم نون نون نون. فوالا، ومن بعد تضغط على سويفون. دونك بعدما ديروا لي زانفورماسيون تاعكم تنتقلوا للمرحله الثالثه، فو بريسيدون دو فيزا. اذا كان عندكم فيزا ديروا وي، اذا ما كانش عندكم فيزا ديروا نون، ومن بعد ضغطوا على سويفون. فوالا، خرج لكم هذه لاباج فوتر سيجور. قال فوالا ديروا لا دات d'arrivée, la date de départ, la durée شحال تقعدوا اليوم, le nombre d'entrées هنا تبغوا ديروا وحده ولا ديروا entrée multiple. Voilà, le nombre de séjours. Voilà, وهنا تكتبوا autre objet de voyage. مثلا هنا تبغي ديروا tourisme ولا ديروا étude ولا نتوما ديروا tourisme. ومن بعد تضغطوا على suivant. دونك من بعد تظهر لكم هذه لاباج، ديروا فو كونتاكت. هنا كيما راكم تشوفوا هنا يقول لك بلي فوالا كي تروح تما اسكو تروح عند اون بيرسون، تروح عند اون اونتربريز، ولا تروح اوتيل. هنا تكتب مثلا اوتيل، تخير هنا لو نون تاع لوتيل، لادريس تاعه، فوالا لو نيميرو تيليفون تاع لوتيل اي لادريس ايميل تاع لوتيل. فوالا، وهنا ديروا فينونسمون دي فخي، ديروا باغ موا ميم. فوالا تكتبوا اوتر، اذا كان عندكم كارت كريدي ديروا كارت كريدي، ديروا مثلا اوتر، تكتبوا ارجون ليكيد. فوالا، ومن بعد تضغطوا على سويفون. دونك كي تكملوا كاع لي زيتاب، لي 5 ايطاب، تنقولوا المرحله الاخيره. فوالا، تلقوا هنا لو نون لو برينون تاعكم، تلقوا لي 5 ايطاب. فوالا، هنا كاع راكم فاليدي لي 5 ايطاب. دونك اذا بغيتو تموديفيو المعلومات تضغطوا على هنا، واذا راكم متاكدين من المعلومات تاعكم تضغطوا على هنا جو ديكلار qu'à ma connaissance toutes les indications fournies sont correctes et complètes، وتضغطوا على poursuivre. فوالا، الان راكم كملتوا من الفورميلير، تروحوا ليطاب الزوجه جيستيفيكاتيف. دونك كيما راكم تشوفوا فوالا يعطيكم هنا لو دوسي. فوالا كاع لو دوسي، نجمو تقروا باش تعرفوا لو دوسي اللي تدوه معاكم. فوالا، ويعطيكم لي فخي كيما راكم تشوفوا، لي فخي تاع الفيزا 60 اورو. تضغطوا على poursuivre. هنا اذا كان بغيتو تامبريمو لا ليست تاع لي بياس اللي تدوه معاكم تضغطوا على هنا. اذا كان بغيتو تولوا لاباج اللي فاتت تضغطوا على بريسيدون، تضغطوا على poursuivre. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا رانا كملنا من ليطاب جيستيفيكاتيف. دونك هنا رانا في لو ديبو دو لا دوموند. دونك هنا تخرج لكم هذه لاباج. هنا لاخذ رونديفو تضغط على هذا الزر. هنا باش تامبريمي لو فورميلير، وهنا باش امبريمي لو دوسي. فوالا، نضغطوا على كليكي بور بروندر ان رونديفو. دونك غادي تخرج لكم هذه لاباج كيما راكم تشوفوا. فوالا، تروحوا تضغطوا على هذه اكي سادريس. فوالا، من بعد تروحوا تكليكوا على سونتر في اف اس ار جي. كيما راكم تشوفوا تخرج لكم هذه لاباج. نتوما اش ديروا نوفيل يوتيليزاتور. فوالا، هنا تعمروا لو برينون تاعكم، لو نون تاعكم، لادريس الكترونيك، لو نيميرو دو تيليفون، لو مود باس، كونفيرمو لو مود باس. ومن بعد تكتبوا هذه
كابتشا وديروا فاليدي. فوالا غادي تخرج لكم هذه لاباج ويخرج لكم هنا ميساج مكتوب بالخضر يكتبوا لكم انسكريبسيون ايفيكتوي افيك سوكسي، ويطلبوا منكم باش تدخلوا الايميل تاعكم وتكليكوا على لو لين داكتيفاسيون. فوالا ندخل انا الايميل تاعي كيما راكم تشوفوا، ها مرسلوا لي هذا كيما راكم تشوفوا الايميل، ندخل فيه. فوالا وهنا تضغط على هذه اكتيفي لو كونت. Voilà, هنا يجيكم ميساج votre compte a été activé avec succès, veuillez vous connecter afin de prendre un rendez-vous. من بعد هنا تدخل الايميل تاعك لو مود باس، دير كابتشا، تدخل سويفون باش تدير لو رونديفو. دونك تضغطوا على سويفون. فوالا كيما راكم تشوفوا ها هو بيانفوني محمد حمو. فوالا راكم هنا في لاباج باش تديروا لو رونديفو. دونك حنا نضغطوا على هنا prendre un rendez-vous. دونك غادي تخرج لك هذه لاباج كيما راكم تشوف، تخلي هنا لو بيي دو ديستيناسيون فرانس، تخلي هنا لو بيي دو ريزيدونس الجيري، هنا تخلي كيما راه لو سون دو في اف اس، وهنا سيليكسيوني لا كاتيجوري دو فيزا. مثلا حنا نديرو كاتيجوري دو فيزا مثلا ديال كورت سيجور، ومن بعد هنا تكليكي بور فوار اسكو كاين دي رونديفو ولا ما كانش. كيما هنا راكم تشوفوا راه كاتب لكم با دو كرينو ديسپونيبل بور سيت كاتيجوري، معناه ما كانش دي رونديفو بور كورت سيجور. دونك مثلا كندو لونغ سيجور، فوالا تلقوه هنا راه يكتب لكم فوالا بروشان رونديفو ديسپونيبل لو 12 juin 2018. Donc نضغطوا على سويفون، تخرج لكم هذه لاباج كيما راكم تشوفوا، ديروا اجوتي ان دوموندور. تعمروا هنا لي رونسينيمون تاعكم، ومن بعد تضغطوا على فاليدي. دونك كي تعمر المعلومات تاعك، لو نيميرو دو باسبور، لا دات تاع صنع الباسبور ولا دات دو بيرومبسيون. دونك تخرج لكم هذه لاباج كيما راك تشوف، هذا لو طابلو هنا تخيل لو رونديفو اللي راك حاب ديره. هنا راه يقولك بلي اللي راه ملون بالاحمر جور فيريي، لي رونديفو اللي يكونوا ديسپونيبل يكونوا ملونين باللون الاخضر. هنا تضغط تروح تحوس الشهر تاع مي، شهر تاع مي تاني كيما راكم تشوفوا ما كانش لي رونديفو. شهر تاع جوان كيما راك تشوفوا هادو دي دات كيما راك تشوفوا ديسپونيبل. تخيل لا دات اللي راك حابها، تضغط على لا دات ومن بعد دير كونفيرمي. دونك اون فوا تدير لو رونديفو تاعك، تعاود تولي لاباج الاولى في اف اس جلوبال. دونك تروح لهذا الكازي كيما راكم تشوفوا، هذا لو دوزيام كازي. فوالا هنا تروح تامبريمي هذا لو بوردورو دو بيمون كيما راكم تشوفوا، تضغطوا على هذا لو لين غادي يخرج لكم هذه لاباج. امبريمو هذه لاباج، هذه لاباج فيها لو نيميرو دو كونت وفيها ثاني كيما راكم تشوفوا هنا لو سونتر. هنا تكتبوا لو نون تاعكم، لو برينون نيميرو دو باسبور، تكتبوا لا دات نيسونس وتخلصوا 360,000 معناها 3600 دينار جزائري او 27 دولار. دونك اون فوا تروحوا لابونك تاع سي بي ا وتخلصوا هذا لو مونطو، لو رونديفو تاعكم سوغا فاليدي. دونك عندكم ان ديلي دو 3 جور بور كونفيرمي لو رونديفو. اذا ما درتوش هذا الديمارش وما روحتوش لابونك سي بي ا وما ديتوش معكم لو بوردورو دو بيومون، ما خلصتوش 3600 دينار جزائري، لو رونديفو تاعكم سوغا انيلي. دونك اون فوا تخلص في لابونك غادي يوصلكم ميساج عبر الهاتف تاعكم اس ام اس، ويوصلكم ان ايميل في الكونت تاعكم يخبركم بلي لو رونديفو تاعكم اي فاليدي. دونك عندك الحق باش تبدل لو رونديفو اون فوا. هذا ما كان. دونك راني كملت الفيديو. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة. سوف اترك لكم تحت الفيديو جميع الروابط التي تحتاجونها. اذا كان هناك اسئلة يمكنكم طرحها في خانة التعليقات، وشكرا.